معنا من البنات ومعنا من البنين، معنا من السيدات ومعنا من الرجال. سنفتتح هذه الليلة، سنبدأ شعر أو الأمسية الليلة بشاعرة متميزة متفردة. كان من حسن حظي أن أزاملها في كلية الفنون الجميلة قبل سنتين فقط ونحن طلاب، وكنا نصدر في الكلية مجلة أنا ومجموعة الأصدقاء اسمها أوراق سنة 80، وكانت هذه الشاعرة وزميلتي تكتب معنا في هذه المجلة ونشرف فيها. وسنستمع إلى قصيدة منها من ديوانها الأول الذي صدر مؤخرا. أنا يعني مشوق جدا لأسمع أدائها، وأعتقد أن أنتم كمان ستسعدون بأدائها لأنها شاعرة رقيقة للغاية. الأستاذة الشاعرة فاطمة لطفي. أنا مش هقول عليها شعر، ولكن هقول عليها الخواطر اللي أنا كاتباها. دي كانت لماما لأمي، فقلت أقولها أول حاجة يعني أنا بفتقد. اسمها عودي إلي. عودي إلى القلب الذي ما ذاق طعم النوم إلا عندما استلحق جفنيك وتوسد مقلتيك. عودي إلي فما عرفت التيه وأنا يوما معك. عودي إلي ضميني فلا أشعر ببرد الشتاء يقرصني ولا بشمس الصيف تكويني. حتى المطر فبجسدك النحيل منه كنت تحميني، وفي ثوبك الفضفاض كم اختبأت من سهام حاقدة تقتلني وأخرى تصيبني فتدميني. عودي إلي. لما جيت أكتب عن أمي قلت عنها شايلة همي، قلت دي بتجري في دمي، قلت ياما حاجات كتير مش جديدة. لما جيت أكتب عن أمي عاجزة قدام القصيدة، شايلة سري كان زمان بيني وبينها حبل سري، واتقطع يوم الولادة واتوصل حبل الولاد. حب ما تحولش عادة من كلام رب العباد، حبها أصلا عبادة. في التعب كانت بتسأل، جه مؤنث جه مذكر، جه بيضحك جه مكشر، جه على الدنيا بسلامة. وقتها ما كنتش بفكر، كنت ببكي وكانت بتحضن بابتسامة. وقتها ما كنتش بفكر، ده الضنا جه من الضنا. لما جيت اكتب عن امي لقيتني بكتب عنها. لما جيت اكتب عن امي عاجزه قدام الحروف، قام الالف زعق وقف قال لي ما تفهم يا ولد، ده انا مشترك في اسم من لا شريك له، واول الاسم الالف واول الام الالف، ودي مش صدف. ربك بيخلق من العدم، خلق القلم وهنا على وهن، شالتني لحد ما بلغت الحلم. وياما بتدلع عليها وياما بتمنع عليها، وياما حوطتني بجناحها وياما دمعت في عينيها، ومن ايديا تاتا تاتا ورجلي داست على البلاطه وداس عليها عجل زماننا. وكانت بتحضني ببساطه، ولما بتعب كانت تطبطب، كانت تجيب لي الشوكولاته. كبرت فجاه لقيتني بزهق من كلامها عن السجاير، على العيال اللي مصاحبهم، على الدراسه اخش ذاكر، اجي اتدلع تقول لي ده انت راجل، ده اللي قدك دخلوا دنيا. بص يا ابني خلي بالك دي السنين زي الكولونيا، تحطها بتطير بسرعة، ما تلاقيش لهواها ريحة، السنين بكحة وصريحة. أمي ما بتعرفش تجرح بس ياما بتجرح. لما جت وقفت قصادي قالت لي انت امتدادي، انت نور عيني اللي شبهي، انت دونا عن ولادي. وقتها انا كنت غاوي للغناوي، كنت اسيبها قاعده وانزل اترمي في حضن القهاوي. هي دي احلى عيشه، هات لي نار على فحم شيشه، هات لي طاوله، امي دي فاكراني طيشه، لا ده انا راجل بشنب بيبص دقني. واما جالي الحزن دقني والزمان خد مني خانه، الدواء اللي عنده امي مش لاقيه في الاجزخانه. اثبت مكانك واؤمر الموت بالسجود لريح نفسها الطاهر اللي بيسكنها، وضعف لها وكأن كل القوة فيها بتقويك.
وضحك لها شبابيك تبص منهم على الحياة، وفي رجلها جناحات من الموج اللي بيصلي في مروحه ومجيه لشطها، يخفض لها جناح الذل من الرحمة، يلعبها كما قطة بتجري بلهفة ورا بقرة خير، يرمي لها سر النعمة في جلدها الناعم وشعرها الأنعم وصغرها المنعم، تحبل شطوطها باللقا فيعم خير. تطلع عيال الصبح تفقس من الزبد بيسبحوا نعم إله واحد أحد ويشكروا نعمتها هي الإلهة الوحدة الوحيدة للشجن والشوق، عروسة البحر اللي هجة من بيوت الجن، طالعة للبشر تتحامى فيك وانت مفيش في ايديك ولا حتة عصاية تهش بيها على غنم الأمل اللي انت عمرك ما امتلكته ولا حتى سمعت عن الناس أن هي الإله اللي قرر انه يسجد للبشر فيصيروا عنده آلهة كفرة بمواعيد القيامة. اثبت وخلي الموج يسبح في السجود، واقتل جحود شطانها للمد اللي متشكل بنور وللجزر اللي بيرجع امور البحر كما كانت. هي الاله اللي بيخجل من الصلاه ومن الدعاء واللي بيقلق من المديح وبيتكسف لو على الملأ. ارحم دموعها الالهه الساكنه في عينيها مفتاح الحياه، ونهودها حجرين بارزين متشكلين لكفك انت تضغط عليهم تتفتح لك جناين السماوات، وجنة البحر اللي فاردة ظلها على الأرض هي المدد والمدى والمد والمود اللي ساكنك بالقلم. فلما تديك النبوة بلاش تماطل وتخلط الحق اللي انت شايفه قصاد عينيك بحدس باطل، لأن لو ما قبلتش النور من ايديها يسكنك هتعيش حياتك كلها بقلب عاطل فاسبق مكانك، وابتدي تصلي لها فرض العشق والعرفان، واسجد باحترام مع الموج اللي ساجب من بداية القصيدة، وسبح بصوت عالي يزيد تسبيحه ليها، واقبل تكون العبد النبي السيد إله الحب لعينيها النبيلة. خليك جدير بالألم علشان تكون جدير بعينيها النبية، بعينيها الغبية اللي شافتني من فوق 7 سماوات طباق فبست الأحلام عليا. هبدأ بزخات عطر من عبق الحروف. حان الآن موعد إقامة شعائر الأشواق في قلبي، فعلى المقيمين خارجه مراعاة فروق التوقيت. في الكتابة دعاء، في الكتابة دعاء، وفي الدعاء بكاء، وفي البكاء رجاء، وفي الرجاء رواء، وأنا أبتهم من الألف إلى الياء. أنا لا أكتب، أنا لا أكتب، أنا أضع رأس قلمي على صدر أوراقي وأتركه يبكي حزنا وفرحا. سئلت عن أعظم أسرار الكتابة، قالت: الشوق، الوجد، الصبابة. سئلت: لماذا يحب العاشق عذابه؟ قالت: أيحزن الغيم حين يبدي انسكابه؟ أغمض عينيك، لا تكترث بأسماع الأشجار، فماذا قد يفعل نبات صبور في مثل تلك الجلبة؟ لا تنشغل بما ستظنه الجبال، فلديها من الحكمة ما يكفي لاحتوائنا. أما البشر فسيقولون ألف قول، وإن ذبحنا قدح الهجير. ذرهم يخوضوا في حديث هوانا، فتلك أصداء رعد في سماواتك. مهلا، فما بلل الماء تفاحتك، ولم ترقص بعد على تعريجات أخشابك جنيات البحر التي أحمل مفاتيح خزائنه. لم تقدمك أسماكي، ولم أرش حروف الشعر على زينة جسدك. لم تزل هناك بقعة سوداء ينقصها اللون الأبيض، وأرض لم أزرع فيها، وموسيقى ينبغي أن تصغى إلى صوتك لتغازل به يمامات ماسية عادة ما تهتاب لهديلك. مهلا،
قمت مهلا ثمة أشواق قيد العناق. شكرا. اول ما شفتك لما كانت السماء بتغسل عينيها بالذنوب اللي البشر رفضوا يسيبوها على الطريق للدوس وعار الرفض وجهلت النسب، عرفت انك مش نهاية الوجع ومش بداية الغواية. كانت اللمسات بتدخل في البدن قرآن وتطلع على اللسان غنوة، وكانت الملايكة في الغيطان فاكهة وشجر، وانا كنت فلاح لو سقوه الراحة يعرق، لو رموه بالفقه يرميهم بأعواد الرحال. ما كنتش اعرف سكة الجامع ولا اصول الجماع، وكانت المية بتجرح جلد جسمي والامام بيشوفني يخرج من الصلاة ويخش ديوان المعري. يا معيرون الجيران بالنوم لنص الليل، وكان الرب يزغدني بعصاية الشيخ يصحيني اقوم مبلول. اكيد عرفت قبلك مومسات وبنات، اكيد واكيد زرعت الطين وعبيت الاهات، لكن خزايني ما اتملتش. قوليلي ليه الذنب وياكي بيتنفس وقشر البرتقال بيصالح السكاكين. زمان وانا ببتدي الاخطاء بداية عزرائيل في كتابة النهايات، قريت على نهد بنت بنوت كلام ساذج واسم الله، ولما كتبت آية آدم المسموعة من حواء لقيت اسم الشيطان على النهد، ولقيت الكلام عاقل وليه معنى. زمان جسمك ما كانش خصيم وكنت تضحكش يا استاذ رحاب. زمان جسمك ما كانش خصيم وكنت بسير مسيرة شهر فيه من غير خرايط، والعطش ما عرفش يلضم خطوتي في طاعة. زمان حرمونا بالأحضان لما اتخلقنا من النيران والتلج، كان الموت حلال وكان طريق المعصية في البعد. ليه قدرت على الأرض المنابر واتقابلنا قبل ما النار تنتصر على الجنة والكرسي الخشب؟ لازم كده نعيش مجهولين القبلة جاهلين النسب. شفايفك اترخت وانفاسك بقت فتنه، واوضه نومي حطوها على المحراب. انا العبد المحب المنتصب على القبله من سنوات، بقيت زاهد قيام الليل ونفسي اموت كما جيت الحياه عريان. أسرجت خيلي ساعيا في نيلها، حلما يحيل الثلج جمرا ما بدا، لكنني حين انطلاقي نحوها ألفيتني بين العواصف مفردا. الحرف أغنية تضاءل لحنها، واللحن مأسور يطالع منجدا، وتقوست كل المعاني في الدجى، سرب من الأحلام جاء مشردا. كلم يضاجع ما استطاع سريرتي، اعتاد أمكنة الرؤى متجددا. يا نبضة القهر التي في خافقي، يا عبرة خرساء تجتاح البدى. هلا كبحت جماح حزنك ساعة، وجعلت للقهر المراوض موئدا. هلا حملت على جبينك زفرة الوجع التي بين الضلوع تمددا. أبغي انفلاتا من مدارات الجوى، لأحيك من فيض الجوارح منتدى. أبحرت في الأهواء دهرا علني، أرتاح من نزق أبى أن يخمدا. فطال الحنين من نهارك زورقي، أرنو إلى ترنيمة أن تنشدا. فكتبت ألف قصيدة من أدمعي، والليل والقرطاس لا لم ينفدا. ناديت في التكوين حتى ملني، نفق النداء وما رأيت له صدى. تلك مناجاة الصباح مهيبة، ذاك الحضور على البكاء تنهدا. إيزيس تطفل ما تبقى من أسد، فلقد أقامت من أساها معبدا.